السلام عليكم الطلبة، كيراكم دايرين؟ هنيين بخير؟ نتوما مزيانين؟ الامور مزيانه؟ ناشطين ضاحكين لاعبين قاريين؟ المهم نزيدو نكملو على لوبتيك اونديلاتوار فين كنا واقفين. كنا درنا في الفيديو الثاني بدينا في لي زيكواسيون دو ماكسويل. درنا ليكواسيون الاولى ديال ماكسويل كوس، ولقينا بلي ان الديفيرجونس دو دي ايكال غو، وهذيك غو هي لا دونسيتي دو شارج فوليميك. دابا نبقاو غير في لو شون الكتريك ونديرو ليكواسيون الزوجه ديال ماكسويل اللي هي ليكواسيون دو ماكسويل فاراداي ديال الفينومين داندكسيون اللي هي روتاسيونيل ديال لو شون الكتريك égal moins d de p sur d de t. دونك هنا كنشوفوا بلي ان عندنا واحد الغولاسيون اللي كتربط لي لو شون الكتريك ولو شون مانيتيك. هنا لو شون الكتريك ولو شون مانيتيك راهم كوبلي، يعني كنعرفوا بلي ان لو شون الكتريك ولو شون مانيتيك يكونوا كوبلي في الريجيم فاريابل. الا ما كانش الريجيم فاريابل كنلقاو بلي ان لو شون روتاسيون ديال لو شون الكتريك ايكال زيرو الا كنا في ستاتيك. دونك هاد لو شون الكتريك مازال راني في الفاريابل، غادي يكون هو لو شون موتور. هاد البي هي لانديكسيون مانيتيك. دونك هاد الغولاسيون كنسميوها الفينومين دانديكسيون نسبة لهاد لو شون مانيتيك. وهاد الغولاسيون باش كنلقاوها، هاد الكوبلاج باش كنلقاو لو شون الكتريك مكوبلي مع بي، كنطبقوا لا لوا دو فاراداي. وهاد ليكواسيون شكون اللي لقاها ملي طبق لا لوا دو فاراداي؟ لقاها ماكسويل. دونك هادي كنسميوها ليكواسيون دو ماكسويل فاراداي نسبة للغولاسيون اللي انطلقنا منها اللي هي ديال فاراداي. دونك كنحاولوا نديمونطريو عليها. لوا دو فاراداي شنو كيقول؟ راني ديجا صيفطتها لكم في الجروب ديال الواتساب، دونك غير نعاودها للناس اللي ما عندهمش، اللي ما راهمش في الجروب يعني وبغى يتبع الفيديو. عندنا لوا دو فاراداي اللي ديجا نتوما قريتوه، لوا دو فاراداي اللي كيربط ليا لا فورس الكتروموتريس اللي هي او، هذه لا فورس الكتروموتريس بالفلي. الفارياسيون ديال الفلي هي كتساوي لي موان، يعني لا ديمينياسيون ديال الفلي دي دو فلي سير دي دو تي. هذا لوا دو فاراداي اللي كيربط لي لا فورس الكتروموتريس. وهاد لا فورس الكتروموتريس عندها علاقه عاود بلو شون موتور. لا فورس الكتروموتريس كتساوي لي لانتيغرال سامبل ديال لو شون موتور في دي دو ال ديال الكونتور. هنا لو كان كنت في ستاتيك، في الريجيم ستاتيك، هاد السيركيلاسيون كيساوي لي زيرو، حيت في ستاتيك لا فورس الكتروموتريس كتكون تساوي زيرو. لا فارياسيون ديال الفلي بارابور لو يعني قلناها هي، قلنا اي حاجه علاش كتساوي زيرو، قلنا اي حاجه في ستاتيك نو ديبوند با دو طون، يعني الفارياسيون ديال الفلي بارابور لو طون يجيب لي الزيرو حيت راني في ستاتيك. دونك او ايكال زيرو، يعني هنا تولي زيرو وهنا يولي لانتيغرال ايكال زيرو. هاد لو شون ملي كنكون في ستاتيك ما نبقاش نسميه لو شون موتور، كنولي نسميه لو شون ستاتيك. كتكون عنده علاقه بالبوتونسييل كيساوي موان غراد في. بار كونتر او ام ما كيساويش موان غراد في، كتولي عنده علاقه طومبوريل مع واحد الكروندور فيزيك اللي هو الفيكتور بوتونسييل. دونك هاد او ام لاحظوا يعني او ستاتيك اللي هو لو شون الكتريك ولو شون موتور بجوج بهم كيكون عندهم علاقه بالبوتونسييل. غير لو شون ستاتيك كتكون عنده علاقه بالبوتونسييل الكتريك اللي هي في، ولو شون موتور كتولي عنده علاقه طومبوريل يعني الفارياسيون ديال الفيكتور بوتونسييل اللي كيجيبها لي لو شون مانيتيك. هنا باش كنقدروا نطلقوا بلي ان لو شون الكتريك راه كوبلي مع لو شون مانيتيك يعني في جميع الحالات. دونك نطلقوا بهاد لي زيكواسيون، نزيدوا واحد ليكواسيون وحده اخرى ديال الفلي اللي ديجا عارفينها في الاس 3 راكم قريتوها. الفلي ديال لو شون مانيتيك ما يكونش فيرمي، حيت الا كان فيرمي كيساوي زيرو في لو شون مانيتيك، يعني بدلاله لو شون مانيتيك في دي دو اس. علاش الا درناه فيرمي وغادي يساوي لي زيرو؟
هنا نشوفوا بعدا سي كونسيرفاسيون تاع البلاتي ونهضروا عليها. يعني هي جايه نتاع الكونسيرفاسيون علاش كيساوي زيرو، يعني علاش لو فلي كيساوي زيرو الا بلعنا هذا غادي نشرحها. دونك هاد الفلي كيساوي لي لانتيغرال دو بي في دي دو اس، وعندي الفارياسيون ديال الفلي يعني الاو اللي هي موان دي دو فلي سير دي دو تي كتساوي لي موان دي سير دي دو تي، والفلي نعوضو هاد الفلي نعوضو بهاد القيمه ديالو هي اللي لانتيغرال دوبل ديال بي دي دو اس. متفقين معايا؟ لاحظوا هنايا النوسيون ديال لا ديريفي ولا ديريفي بارسيال. يعني هنا ملي غادي ندخل الموان نخليها على برا، وهاد لا ديريفي منين يدخل لداخل يتبدل، ما يبقاش هاد لا ديريفي دي دو بي سير دي دو تي في دي دو اس. هذه اللي وصلنا لها انطلاقا من الفارياسيون ديال الفلي وطبقنا التيوريم ديال الفلي اون جينيرال. دونك هذه لا فورس الكتروموتريس. هذا شحال تساوات لي؟ نمشي نجيب لا فورس الكتروموتريس. هذه لا فورس الكتروموتريس اللي او كتساوي لي لانتيغرال ديال او ام في دي دو ال. هذه نقدر نطبق عليها تيوريم دو ستوكس. تيوريم دو ستوكس. شنو كتقول لي التيوريم دو ستوكس؟ كتقول لي التيوريم دو ستوكس كتقول لي نقدر ننتقل من 1 دي ل 2 دي، يعني لي لانتيغرال مثلا لانتيغرال او ام في دي دو ال كيساوي لانتيغرال دوبل، ولكن هاد او ام تولي روتاسيونيل ديال او ام. دي دو ال واللي دي دو اس. هذه تيوريم اللي قريتوها في الاناليز 3 وقريتوها كذلك حتى في الالكتروستاتيك اس 2. دونك هذه شكون هي؟ هذه او هي لا فورس الكتروموتريس. دونك هاد الغولاسيون اللي لقيناها، دونك لا فورس الكتروموتريس كتساوي لانتيغرال دوبل ديال روتاسيونيل او ام في دي دو اس، وعندنا لا فورس الكتروموتريس كتساوي موان دي دو بي لانتيغرال دوبل دي دو بي سير دي دو تي في دي دو اس. يعني هاد الغولاسيون كتساويها مع هاد الغولاسيون. دونك لا فورس الكتروموتريس الاولى كتساوي لي موان لا ديريفي دوبل ديال الفارياسيون ديال لو شون ماغنيتيك بارابور لو طون في دي دو اس كتساوي لي لانتيغرال دوبل ديال روتاسيونيل ديال او ام في دي دو اس. يعني لانتيغرال دوبل مع لانتيغرال دوبل كيف كيف، والدي دو اس مع الدي دو اس كيبقى لي هذا كيساوي هذا اللي هنايا. يعني ها هو الدي دو اس مع الدي دو اس، الانتيغرال دوبل مع الانتيغرال دوبل. حنا كنستنتجوا بان الروتاسيونيل او ام باش يكونوا هادو متساويين، هاد لي زانتيغرال خص ما بداخل هاد لانتيغرال يكونوا تساوي، حيت راه نفسه دوبل انتيغرال والدي دو اس، دوبل انتيغرال والدي دو اس. دونك هذا اللي لداخل كيساوي هذا لداخل، ما نساوش هاد الموان اللي على برا، موان دي دو بي سير دي دو تي. دونك هذه هي ليكواسيون لا دوزيام ايكواسيون دو ماكسويل اللي هي ماكسويل فاراداي. كما قلت لكم انطلقنا من لوا فاراداي باش وصلنا لهذه، والانتربريتاسيون فيزيك ديالها رحنا شرحناه في الاول. يعني باللي عرفنا باللي ان لو شون ماغنيتيك ولو شون الكتريك راهم كوبلي في هاد الغولاسيون اللي رحنا في الريجيم فاريابل. كنا في الريجيم ستاتيك ما غاديش نلقاوها. نمشيو لا دوزيام ايكواسيون ولا تروازيام ايكواسيون. هنا غادي ندخلو في لو شون ماغنيتيك اللي هي الديفيرجونس ديال بي، ديفيرجونس ديال بي ايكال زيرو. اولا الديفيرجونس بعدا سي ان سكالير، سي ان شون سكالير ماشي فيكتوريال. ديفيرجونس كيدخل على واحد الفيكتور. هنا هاد ليكواسيون دو ماكسويل، هادي ماكسويل ايكواسيون دو ماكسويل نتاع الكونسيرفاسيون دو فلي. هادي كنسميوها نقدروا نوصلوا لها الكونسيرفاسيون ديال الفلي، كونسيرفاسيون دو فلي. هنا هاد النسبه نتاع الديفيرجونس كنت شرت لكم في التيوريم الاولى ديال ولا ليكواسيون الاولى ديال ماكسويل. الديفيرجونس ديال لو شون الكتريك ايكال غو سير ايبسيلون زيرو. هنا الديفيرجونس ديال بي ايكال زيرو. لاحظوا الاولى اون
يعني ديجا غير نذكر بها وصافي، يعني ديجا درناها. ديفيرجونس ديال او هو غو سير إبسيلون زيرو. سير إبسيلون ولا سير إبسيلون زيرو، هادي في لو فيد. كاين اللي كيسول كيقول لك اودي في لو فيد ما غاديش يكونوا عندي لي شارج. لا، هذا خطأ. ماشي توجور اننا حنا في لو فيد ما غاديش يكونوا عندنا لا شارج. انا نهضر لك على لو فيد جينيرال، لا ماتير ما كايناش دونك لا شارج ما كايناش، ولكن حنا في لو فيد ديالنا اللي غادي نديروه ارتيفيسيال كنحاولوا حنا نخلقوا واحد لي شارج حنا في هذاك لو ميليو اللي هو لو فيد ما فيهش لا ماتير، مي حنا لي شارج كنكونوا يا اما لوان دي شارج ولا بري دو شارج. دونك هنا الا افترضنا اننا راه حنا قراب في لو سيستيم ديالنا اللي كندرسوه وكنديروا عليه هاد لوند الكترومغنيتيك في لا سورس ديالنا. اولا لا سورس اللي خصها تطلق لي لو شون الكتريك. هاد لا سورس يعني واخا يتشونجا الميليو مثلا عندي واحد لا سورس ها هي فينا كتطلق لي واحد لوند الكترومغنيتيك، واخا لقى دو ميليو هنايا، هذا ميليو 1 وهذا ميليو 2. هاد لوند ملي غادي تدخل في هاد الميليو ها هي فينا غادي تشونجا لها مثلا هذا لو فيد، وهذا ميليو 1 وميليو 2 هذا ميليو 0 مثلا. هنا ملي ندخل لوند لهذا لو سيستيم كتغير لها لا لونغور دوند، بصح الفريكونس والدور ما يتغيرش. هذا اللي كانوا يسولوني الطلبه عليه، قال لك علاش الدور، وهذا اللي كانوا يسولوني في الخاص يعني الدور والفريكونس علاش ما كيتغيرش. عندي لا سورس هي اللي كتطلق لي هذا الشيء، دونك الدور والتردد كان مسؤول عليه لا سورس. يعني ميم لا سورس واخا لوند راه مطلوقه هنايا وكتشونجا في الميليو، ولكن لا سورس راه طالقه بنفس التردد، حيت الفريكونس حنا كنتحكموا فيه هنايا في لا سورس، حنا كنريغلو واحد الفريكونس ونخليو هاد لوند تمشى. دونك ماشي هي ان فوا توصل للميليو غادي تبدل لها الفريكونس، لا، كتبدلها لا لونغور دوند لاندا هي اللي كتشونجا. دونك هاد لا سورس حنايا واخا عندي لو ميليو فيد نقدر نخلق واحد لي سورس بحال هذه اللي نخلق منها كتطلق لي لوند، نقدر ندير واحد لي زاباراي اللي كيطلقوا لي شارج. دونك هنا لو شون الكتريك مادام اننا كاينين لي شارج الكتريك نقدر نقولوا بلي ان الديفيرجونس ديال او ايكال غو سير إبسيلون زيرو، وهذا سي ان فارياسيونيل يعني بارابور ليسباس. يعني هذا قلنا راه شون سكالير. دونك شنو نقدر نقول على هذا الديفيرجونس ديال او؟ قلنا بلي ان ديفيرج يعني كتبعد، يعني لو شون الكتريك سي ان دروات، يعني الا بغينا نطراسيوه من لي ليني دو شون الكتريك كيكونوا عباره عن الدروات اللي كيبعدوا يعني من لا سورس، يعني من الانطلاقه حتى الفينال، يعني كيمشي عباره عن لي ليني مستقيمين، يعني ما يوليش يرجع يعني يرجع لبلاصتو، يعني ما هذا. بار كونتر لو شون مانيتيك ديفيرجونس ديال بي ايكال زيرو، هذا كيسينيفي لي بلي ان لو شون مانيتيك سي ان روتاسيونيل، يعني ما كيمشيش يبعد، ما كيبعدش، يعني مثلا غيمشي ويدور. اول حاجه بعداتي حنا كنعرفوا ماتيماتيكمون دي ار جي، يعني ديفيرجونس ديال الروتاسيونيل يجيب لي زيرو، والروتاسيونيل ديال الكراد يجيب لي زيرو. هذه شنو كتعني؟ بان ديفيرجونس ديال الروتاسيونيل كيجيب لي زيرو، والروتاسيونيل ديال الكراد كيجيب لي زيرو. متفقين معايا؟ هنا من هاد دو غولاسيون منين كان عندي في الستاتيك الريجيم ستاتيك، باش تفهموا الريجيم ستاتيك، في الريجيم ستاتيك كان عندي الروتاسيونيل ديال او ستاتيك لقيناه كيساوي زيرو. دونك هنايا الروتاسيونيل على من خصها تدخل باش تزيد الزيرو؟ الروتاسيونيل خصها تدخل على الكراد. دونك هذا كنقولوا له بلي انه سي ان كراد ولا سي ان شون دو كراد، يعني سي ان شون كراديان، يعني او اس في الواقع خصها تساوي لي شي حاجه فيها الكراد، يعني كراد ديال شي حاجه. الكراد ديال شي حاجه هي الكراد ديال بوتونسييل، يعني بار لي زينيتي في السيستم انترناسيونال ولا بار لو سونس فيزيك ديال هاد لو شون الكتريك صبناه كومبارابل ولا قريب ولا يعني ايدونتيك مع الكراد ديال بوتونسييل الكتريك. لا هنا سكالير راني غلطت، هنا كراد هو الشون فيكتوريال يدخل على البوتونسييل، لكن لو شون الكتريك كنعرفوه كيمشي من البليس للموان، يعني البوتونسييل هنايا الا درنا البوتونسييل غادي تكون مجهده على هذه البوتونسييل اللي هنايا، وهذا كنعرفوه بوزيتيف. الا جينا نديرو الفارياسيونيل هذه صغيره، هذا البوتونسييل صغير على هذا البوتونسييل اللي بارابور ليسباس، هنا واحد الفيكتور اكس،
يعني الفارياسيون اكس، هنا اكس 1 وهنا اكس 2. اكس 1 لقينا البوتنسيال في 1 و اكس 2 لقينا البوتنسيال في 2. حنا كنعرفوا ان البوتنسيال يعني من الانطلاقه حتى للنهايه، النهايه كتكون صغيره على الانطلاقه، هذه لوجيكمون. دونك الا درنا في 2 موان في 1 غادي نلقاوها نيجاتيف، حيت هذه صغيره على هذه. لا فارياسيون كنديروا ليطا فينال ناقص ليطا انيسيال، دونك في 2 موان في 1 نيجاتيف، و لو شون الكتريك بوزيتيف، يعني باش خصني نلقاهم بوزيتيف كنزيد واحد الموان هنايا. دونك لا ديمينياسيون ديال غراديون ديال البوتنسيال مع الموان كيولي واحد تيوريم ولا واحد بارامتر لي بوزيتيف. دونك او اس ايكال موان غراد في. دونك هذه ملي جبنا هذه، دونك الا مشينا للديفيرجونس ديال بي، ديفيرجونس ديال بي ايكال زيرو، قلنا عندي لو شو مانيتي هذا الفلي، كونسيرفاسيون ديال الفلي، لانتيغرال دوبل ديال بي في دي دو اس كيساوي ليا، ما كيساويش الزيرو في هذه الحاله، ولكن الا درت الكونتور ديالي فيرمي هنا كيجيب لي الزيرو. لكن كيفاش نديرو انتربريتيو هذه؟ هنا الزيرو ماشي فيكتور، اتونسيون، حيت راه فيكتور في فيكتور يعني تعطيني شي حاجه سكالير. كيفاش نديرو انتربريتيو هذه، ولا كيفاش نقدروا سينيفيكاسيون فيزيك ديال هاد الغولاسيون؟ الا مشينا للديفيرجونس ديال بي، ديفيرجونس ديال بي ايكال زيرو، هنا هاد الغولاسيون عرفتوا واش راه يبان لكم؟ هاد الغولاسيون لانتربريتاسيون فيزيك ديالها ان لو شو مانيتيك قلنا ما كيبعدش. كيفاش؟ الا جبنا الايمو ديالنا، واحد الايمو بحال هكا، هذه اللي درناها اكسبيريمونطالمون، جبنا هنايا عندي نور وهنا عندي سود، كنعرفوا بلي ان لي لين دو الشو ملي كيخرجوا كيوليو يرجعوا، وهذا سينيفيكاسيون فيزيك، هذا كورو الكتريك اي سينيفيكاسيون فيزيك بلي ان هذا سي ان كورب لي روتاسيونيل، يخرج ويولي يرجع، ما يمشيش يبعد هكا، يعني يمشي واحد لا ليني بحال هكا. دونك لينيرجي اللي كتخرج هنا، هي نفسها اللي كتخرج هنا. حنا الفلي اسمه هو الفلي، ملي كنحسبوه كنقولوا اللي خرج ناقص اللي دخل، ولا اللي دخل ناقص اللي خرج، لا فالور ابسولي. هنا اللي خرج هو اللي كيولي يدخل، يعني الفارياسيون ديال هذا كيساوي زيرو، يعني كونسيرفاسيون ديال الفلي، يعني شحال ما خرج كيولي يدخل، شحال ما خرج كيولي يدخل، يعني كنقولوا هنا كونسيرفاسيون ديال الفلي الا كان كونتور فيرمي، ها هي يعني هي مغلق، والله كيخرج في هذا الاتجاه ويولي يدير بحالها. هادو لي لين دو شو ديال الايمو، هذه معروفه وديجا قريناها، وتقدر تفيريفيها حتى براتيكمون وتقرات حتى في الباك. دونك هاد الكونسيرفاسيون ديال الفلي كيجيب لي زيرو، ومن هاد الانطلاقه ديال هاد الكونسيرفاسيون دو فلي كنقدر نطبق التيوريم دو ستوكس، التيوريم دو ديفيرجونس ولا التيوريم دو اوستروغراتسكي، يعني لانتيغرال دوبل فيرمي ديال بي في دي دو اس هي نفسها لانتيغرال تريبل فيرمي ديال الديفيرجونس ديال لو شو مانيتيك، يعني اللي راه هنايا هذا كنرجعوه ديفيرجونس في دي دو طون ايكال زيرو. دونك هذا ايكال زيرو، لي زانتيغرال على الفوليوم ما جابليش زيرو، يعني نقدر نستنتج بلي ان الديفيرجونس ديال بي ايكال زيرو. هنا دا هو الانتربريتاسيون، يعني جوج، لا كونسيرفاسيون دو فلي والديفيرجونس. انا قلنا الديفيرجونس على من كتدخل باش تجيب الزيرو، الديفيرجونس كتدخل على الروتاسيونيل باش تجيب زيرو، ها هي فين. دونك بي سي تاع الروتاسيونيل. دونك هاد الروتاسيونيل شكون هو؟ بي نقدر نضيفها لكم هنايا، بي خصها تساوي لي الروت نتاع شي حاجه. هاد الروت نتاع شي حاجه هي الروت ديال فيكتور بوتونسييل. هنا يعني بوتونسييل وهاد الاسماء اللي كنطلقوهم دائما كنرجعوا لي زينيتي انترناسيونال ولا لو سونس فيزيك اون جينيرال ديال لو شو مانيتيك، باش خصو يساوي لي تدخل روتاسيونيل على واحد كيلكو شوز وتعطيني نفس لو سونس ديال لو شو مانيتيك. هنا يعني هاد الشيء ما كيتفيريفاش ماتيماتيكمون هكا، يعني غير حساب، يعني حتى فيزيكمون كيفاش لو سونس فيزيك ديال لو شو مانيتيك باش يعطيني روتاسيونيل تاع كيلكو شوز. هذا كيلكو شوز خصني نحاول نفيريفي له لي زينيتي اللي غادي نوصل بهم لو شو مانيتيك. هاد لي زينيتي باش نفيريفيهم ونوصل لو شو مانيتيك كيكون هو الفيكتور بوتونسييل ا فيكتور بوتونسييل ولا بوتونسييل فيكتور بوتونسييل. دونك فوالا هذه هي ليكواسيون ديال ماكسويل ديال الكونسيرفاسيون دو فلو. الا مشينا ليكواسيون 3
ولا 4 يعني هذه 4 l'équation de Maxwell ampère. هنا ننطلقوا من ماكسويل امبير اللي هي ليكواسيون ديالنا روتاسيونيل de P égale nu fois G en général, G plus nu epsilon D de E sur D de T. دي ديجا في الجروب واتساب ديجا صيفطتها لهم. دونك بقى ليا الناس اللي كيتبعونا عبر مواقع التواصل اللي هي الفيسبوك ولا حتى لاشين يوتيوب، ولكن ما غاديش ندير هادشي في لاشين ديال يوتيوب، غادي نحاول نديرو غير في فيسبوك. هنا غادي نحاولوا نديمونطريو على هادي ونانتربريتيو لا فيزيك ديالها. هنا نرجعوا بيتاتي لا غولاسيون الاولى. هنا علاش الديفيرجونس ديال بي ما تساواليش حتى هو غو سير ايبسيلون زيرو؟ لان في الواقع لو شون ما عندناش واحد لو شون. هاد لي شارج اللي كنا نهضروا عليهم ديفيرجونس دو ايكال غو سير ايبسيلون زيرو هادو دي شارج الكتريك، ولكن دي شارج مانيتيك ما نقدروش نلقاو في لو سيستيم ديالنا واحد دي شارج مانيتيك. الناس قدرت توصل في دي شارج مانيتيك، ولكن في هاد الاونه اللي رحنا فيها ما عندناش دي شارج مانيتيك، مي عندنا واحد دي شارج ولا لي دونسيتي دو شارج. عندنا حنا دابا في هذه الحاله نتاع المانيتيك هاد لو شو مانيتيك كيمشي مع لي دونسيتي دو كورون. دونك اون فوا نشوف واحد لو كورون كنعرف بلي ان عندي واحد الشو مانيتيك. دابا الا لاحظتوا لو شو مانيتيك عنده غولاسيون تري امبورطون مع لا دونسيتي دو كورون. سير فاسيل وحتى لو شون الكتريك هي يعني لو شون الكتريك و بارابور لو طون. دونك الا عملنا هنا بلا دونسيتي بالبيرميابيليتي مانيتيك غادي تبقى لي جي بلس ايبسيلون دي دو او سير دي دو تي. دونك شنو يمكن لي نستنتج بلي ان هاد لو تيرم ها هو سي ان دونسيتي دو كور، يعني اوترومون دي بلي ان لو شون الكتريك الى فارييتو بارابور لو طون غادي يحاول يخلق ليه هو نفسه واحد لا دونسيتي دو كور. كيفاش نقدروا نوصلوا لهاد لا غولاسيون؟ تيوريم دومبير اللي عندنا كنعرفوها، تيوريم دومبير اللي هي كتقول لك لانتيغرال ديال بي في دي دو ال كتساوي ني في لا سوم ديال اي اون لاسي. هنا لا سوم ديال اي اون لاسي يعني اي اللي كاينه في الكونتور الانتيريور ديال الكونتور اللي نخدم فيه. هذا الكونتور ها هو فين؟ مثلا عندي هذا الكونتور، عندي هذا اي وعندي هذا اي داخله وهذه خارجه. هذا هو الكونتور اللي هنايا. مي وكا كان عندي واحد الكور خارج الكونتور ما نحسبوش، نحسب غير اللي في الانتيريور ديال الكونتور اللي راني خدام عليه اللي راني مطبق فيه لو شو مانيتيك. دونك حنا في لو سيستيم ديالنا اون جينيرال هاد لي زيكواسيون ماكسويل راح نديروهم بطريقه اون جينيرال. عندي واحد دو كورو، واحد الكورو اللي كيجيبوهم لي لي زيليكترون ليبر، لان في لو سيستيم ديالنا او لو سيستيم دي بوند كنعرفوا ان في شاك ماتيريو ولا شاك اتوم عندنا واحد نيفو دي زينيرجي. هاد لي نيفو دي زينيرجي كنقدروا نيدونتيفيوهم بار لي بوند دو فالونس و لي بوند دو كونديكسيون. لي زيليكترون اللي كيطلعوا لي في الكونديكسيون كنسميهم دي زيليكترون ليبر. لي زيليكترون اللي كيكونوا في لا بوند دو فالونس لا كوش دو فالونس لي بوند لا بوند دو فالونس كنسميوهم دي زيليكترون لي. علاش؟ لان الالكترون ملي كيكون في لا كوش دو فالونس كيكون عباره عن الكترون و تخو كيكونوا كونفوندي، لكن ان فوا كيتحرر ولا كيكون عنده انرجي وكيكون ليبر وحس بالحريه كيحاول يفرط النيفو اللي كبير عليه شويه اللي هو النيفو ولا لا بوند دو كونديكسيون. دونك هذاك الالكترون باش كيتحرك كيخلق ليه واحد لا دونسيتي دو كورون دو كونديكسيون.
هادوك لي زيليكترون اللي كيبقاو غير ديبلاساو في الانتيريور، يعني لي زيليكترون اللي وكيبقاو غير في لا بوند دو فالونس، كنسميو داك الكورون اللي كيتخلق ليه هذا كنسميوه لو كورون دو ديبلاسمون. هاد الكورون دو ديبلاسمون شكون اللي فورسينا عليه باش خلقوا لنا؟ يعني بقاو غير في لا بوند دو فالونس ولكن كيتحركوا شويه. باش حركنا فورسيناهم حنايا بواحد لو شون الكتريك. داك لو شون الكتريك اللي طبقناه كيعطيني واحد الفارياسيون ديال لو كورون الكتريك، يعني الفارياسيون ديال لو شون الكتريك بارابور لو طون يعطيني واحد الكورون. يعني هذا كيما نقولوا واحد الكورون اللي حنا خلقناه بار البولاريزاسيون دو شون الكتريك. يعني انا عارف كي نطبق لو شون الكتريك غادي نقدر نخلق واحد ديشارج، واحد ديشارج اللي كيعطيوني واحد الكورون الكتريك. دونك هاد الطريقه اللي غادي نخدموا بها هو ان ني كتساوي لي اي ديال الكونديكسيون بليس واحد الاي ديال الديبلاسمون. هذا في الانتيريور، يعني كيما اون جينيرال. دابا حنا نهضروا على لي زيكواسيون دو ماكسويل. هاد الاي دو ديبلاسمون نمشيو لاي دو كونديكسيون. كنا قرينا في الاس 3 عرفنا بلي ان اي دو كونديكسيون عندها واحد الغولاسيون اللي كتربطنا بلا دونسيتي دو كورون سيرفاسيك جي اس في دي دو اس. هذه معروفه، لكن الغولاسيون اللي نقدروا نوصلوا لها باي دي لو شون الكتريك. حنا كسمو كنعرفوا بليكواسيون الاولى ديال ماكسويل قلنا ديفيرجونس ديال او ايكال غو سير ايبسيلون زيرو. انا كنت مدرك عليكم شويه ما كانش باين. سير ايبسيلون زيرو. الا جينا هنايا دخلنا بلانتيغرال تريبل على هذه القضيه ودرنا هنا دي دو طو، ودخلنا هنا بلانتيغرال تريبل ودرنا دي دو طو. هنا شنو غادي نوصلوا؟ غادي نوصلوا للتيوريم دو غوس. علاش؟ لان غو في دي دو طو هي شنو؟ هي كي انتيريور، والديفيرجونس ديال او في دي دو طو نقدروا نرجعوا من اوستروغراتسكي، يعني نرجعوا للدوبل انتيغرال اللي هو غادي يعطيني التيوريم دو غوس اون جينيرال. لكن عندي واحد الكونسيرفاسيون دو شارج راه حنا ما ذكرناهاش، كونسيرفاسيون دو لا ماتيير. هاد الكونسيرفاسيون دو لا ماتيير كنعرفوا بلي ان هنا راني في الريجين فاريابل، كنعرفوا بلي ان دي دو غو سير دي دو تي كتساوي لي ولا بليس ديفيرجونس ديال جي ايكال زيرو. دونك الى انني رجعت منا دي دو غو سير دي دو تي ايكال موان ديفيرجونس ديال جي. دونك هنا دخلت لانتيغرال تريبل هنا في هذا لو سونس ودرنا هنا دي دو طو، ودخلنا هنا لانتيغرال تريبل ودرنا هنا دي دو طو. هنا غادي نشوفوا شنو غادي نستنتجوا. هذا فيما يتعلق بلو شون الكتريك، بلي شارج الكتريك. ها هي غو دي دو غو وعندهم غولاسيون. شوف لا غولاسيون اللي لقيناها ديال لي شارج، لا دونسيتي دو كورو ولا دونسيتي دو شارج. يعني لا دونسيتي دو شارج ملي كنلقاوهم في الغولاسيون اون جينيرال، يعني يقدروا يتكونفيرتيا لواحد الكورون الكتريك، يقدروا يتحولوا لواحد الكورون الكتريك. وهذا يعني اللي شارج الكتريك شكون كيجيبهم لي لو شون الكتريك. داكشي علاش لقينا دي دو او سير دي دو تي هو واحد الكورو، واحد لا دونسيتي دو كورو. دونك هنا نزيدو نكملو هنايا دي دو او سير دي دو تي شكون غادي يشبه لي؟ غادي يشبه لي دي دو كي. هذه هي فينا الديريفي منين يخرج، الديريفي منين يخرج من لانتيغرال شنو غادي يجيب لي؟ غادي يجيب لي دي دو سير دي دو تي في لانتيغرال تريبل ديال غو في دي دو طو كتساوي لي موان لانتيغرال تريبل ديال ديفيرجونس
ديال جي في دي دو طون. هنايا دي دو غو لانتيغرال تريبل ديال غو في دي دو طون هو دي دو كي سير دي دو تي، كتساوي لي موان لانتيغرال تريبل ديال ديفيرجونس ديال جي في دي دو طون. هنا شنو كنستنتج؟ دي دو كي سير دي دو تي هو واحد الكورو، يعني انا كنعرفوا واحد الكورو هو دي دو كي سير دي دو تي هو لو كورو اي. دونك هاد الاي هو ديبلاسمون، اي دو ديبلاسمون. دونك اي دو ديبلاسمون هادي اللي حنا نشونجيو ندبرو عليها هي موان لانتيغرال تريبل ديال ديفيرجونس ديال جي في دي دو طون. ديفيرجونس ديال جي في دي دو طون. يعني الا جينا نطبقوا التيوريم دو اوستروغراتسكي سما غادي نلقاو بلي ان اي دي كتساوي لي موان لانتيغرال دو ديال جي ديبلاسمون في دي دو اس. دونك لاحظتوا بلي ان اي دي عندها عاود مع جي ديبلاسمون. دونك هذا من جهه. من جهه واحده اخرى عندنا اي دي ايكال ديريفي ديال دي دو كي سير دي دو تي ايكال، هذه هي فينا ديجا عرفناها، هي دي الى قسمنا هنا على كي سير ايبسيلون سير دي دو تي ونضربو في ايبسيلون على برا. متفقين معايا؟ كي سير ايبسيلون هو المهم هي عندي ايبسيلون، عندي تيوريم دو غوست كتساوي لي المهم هذه دي دو كي هي فينا عندي دي دو كي سير ايبسيلون هاني عوضتها. نزيد نكمل بعداتي كي سير ايبسيلون شكون هي؟ ها هي فينا هي لانتيغ ايبسيلون دي دو سير دي دو تي كي سير ايبسيلون قلنا هذه هي كي هي لانتيغرال تريبل ديال غو في دي دو طون هي كي سير ايبسيلون هي لانتيغرال تريبل ديال غو سير ايبسيلون في دي دو طون. وهاد غو سير ايبسيلون عندي ديفيرجونس ديال او ايكال غو سير ايبسيلون، يعني ايبسيلون في دي سير دي دو تي لانتيغرال تريبل ديال ديفيرجونس ديال او، ديفيرجونس ديال لو شون الكتريك في دي دو طون. هذا نطبقوا عليها التيوريم دو اوستروغراتسكي، غادي نلقاو بلي ان ايبسيلون في دي سير دي دو تي لانتيغرال دوبل ديال لو شون الكتريك في دي دو اس. دونك نقدر نخرج هاد دوبل انتيغرال لانتيغرال دوبل ديال ايبسيلون في دي نديرو هكا دي دو او سير دي دو تي، حيت هذا لا ديريف كيدخل في هذا يولي ديريفي بارسيل في دي دو اس، هذا اي دي. دونك من هذه وهذه كنستنتجو بلي ان جي دي ايكال موان ايبسيلون فوا دي دو او سير دي دو تي، هذا لا دونسيتي دو كورون دو ديبلاسمون. دونك نرجعو من خلال الاول نرجعو للتيوريم دو دومبير، قلنا لانتيغرال دو لانتيغرال سامبل ديال بي في دي دو ال في دي دو ال ايكال ني عامل لي اي الكتريك، لا اي نقول اي الكتريك اي ديال لا سيرفاس بليس يعني ديال كونديكسيون بليس اي دو ديبلاسمون. و اي دو ديبلاسمون سمو كتساوي لي بدلاله الى جينا مثلا ب اي اس ني عامل اي اس يعني لي اي كونديكسيون هي لانتيغرال دوبل ديال جي لانتيغرال دوبل ديال جي اس في دي دو اس موان الى جينا نخدمو غير بلي شارج غادي تجيني موان لانتيغرال دوبل ديال جي دي في دي دو اس اللي هي اي دي.
دونك تما نلقى التيوريم دو ستوكس، يعني لانتيغرال دوبل ديال بي في دي دو ال. نقدروا نديروا التيوريم دو ستوكس، هي تولي لي لانتيغرال دوبل ديال روتاسيونيل دو بي في دي دو اس اسمو كتساوي لي عامل لانتيغرال دوبل ديال جي دو اس في دي دو اس موان لانتيغرال دوبل ديال جي دي في دي دو اس. لانتيغرال دوبل مع لانتيغرال دوبل لانتيغرال دوبل يمشي، و دي دو اس مع دي دو اس مع دي دو اس تمشي، وتبقى لي روتاسيونيل دو بي ايكال ا ني فاكتور دو جي اس موان جي دي اللي هي لانتيغرال ني في جي اس بليس ني و موان جي دي. موان جي دي شحال لقيناها؟ موان جي دي الا درنا هنا الموان غادي تولي لي هي ايبسيلون دي دو او سير دي دو تي، ايبسيلون دي دو او سير دي دو تي. دونك هذا روتاسيونيل دو بي. دونك تبين لي بلي ان الكورون دو ديبلاسمون ها هو فينا densité de courant de déplacement اللي جالي à cause de la variation du champ électrique par rapport à l'autre. يعني باش ما نطولش في الفيديو غادي نوقف غير هنايا وندير فيديو واحد اخر اللي غادي ندخلوا فيه لي زيكواسيون دو بروباغاسيون سوا ديال لو شون الكتريك سوا ديال لو شون ماغنيتيك. في لوكا جينيرال تما نمشيو للوكا ديال لوان دو سورس ونشوفوا كيفاش غادي يرجعوا لي لي زيكواسيون دو ماكسويل وكيفاش غادي يرجعوا لي حتى لي زيكواسيون دو بروباغاسيون. المهم نتمنى لكم التوفيق ونتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يفيدكم، وما تنساوش تابوناو في لاباج، تابوناو في لاشين، وتبارطاجيو لي فيديو كاع اللي كنديرو، وتحياتي لكم.